قبة الذهب وعلي من الغيم، مراغيب الشعر من فوقهم صبا. شو وصفك يا علي وانت ابنك العباس؟ شك صدر النهر وخيولهم ردا، صفوف مقطعات هن على الكفر هدن، عدانا الجنايز هن لك يمشن، هن 6 على 6 وكون بيهن زاد، يوميا يا حيدر إلك ينعدن. قومت ابراهيم من النار بيد ربك واصبحت بردا، يا عصاة موسى ويا سفينة نوح، يا نهج البلاغ الواصل لندن، يا القومت عيسى وذهبت الناس، وانجيل المسيح بسيفك امن، 10,000 تنعد مثل بنود، وعلى شبوب شخصك عاب، يا الطشر الكفار ويا الفرق الاحزاب. بعد عمر بن والجندل على فتى ما من اختشى وارتبك، على مشهود بيوم انقلحت الباب، محمد الطرايا لعد راعيها يكر وما يفر بيها، قبل ادم على مخلوق. كان مريض هذا ابو فرقد. كمل. طيب عمو، طيب ان شاء الله. انا خادم الزهراء. كمل، طيب ان شاء الله. مصري حيانيه. طيب الله. الشاعر الله من شاف ابو فرقد. الله يحفظك. هذا طريح العباس، هذا طريح العباس، جيتك يا علي، ترى انا شيخ عندك.